أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. قلت but I don't believe that the United States will maintain its power within this long time. وهذا أغضبهم جدا مني، وكان من الأسباب التي جعلتهم يقررون عدم إطلاق سراحي فترة طويلة من الوقت. أنا كنت أعي هذا الأمر، كنت أعي أن هذا الكلام قد يضر، لكني في الحقيقة كنت أشعر بسعادة في الداخل أني أسمعت الظالم، وأنا في هذا الوضع الصعب أسمعته كلمة حق تسوءه. ما كان عندي الأمل أن هذه القضية ممكن تكون الحل عن طريق مثلا محاكمة عادلة، أو أن أنا كنت فاقد الأمل في هذا الشيء. فكان اليقين اللي بداخلي أن نجاح هذه القضية هي دعم المجتمع لها ودعم الشارع، إعلام، شعب، نواب، سياسيين وحكومة أيضا. التفاعل من الناس للأمانة كان مقدر جدا. The Kuwaitis are really fond of saying, what would happen in the reverse? What would happen if we had two Americans who we interrogated in enhanced ways, we put them on an island prison off of Kuwait? What do we think the Americans would do? Would they be content after 10 years to have done nothing? بعد خروج المعتقلين العشرة ظلوا فايز وفوزي، الله يرحمه أبو فايز يعني وضع ثقته فيني وفي الدكتور محمد طالب. احنا نمثل فايز في لجنة الأهالي، والجانب الآخر كان فوزي اللي هو أبو فوزي كان هو الممثل عنه. وكانت اجتماعات يعني دورية تصير بيننا وبين أبو فوزي وبين عبد الرحمن الهارون والمحامين الأمريكان لما يجون. يعني حسيت أن أبو فايز شايل لي المسؤولية هذه، حط جبل على كتفي أن عودة فايز على الأقل الشق اللي احنا مكلفين فيه من العائلة من صوبنا، أن أنا شايل هالمسؤولية هذه. فكان يعني شيء كبير بالنسبة لي. الأخ أبو فوزي خالد العودة هو اللي يتعامل مع الجانب الحكومي، احنا كنا فقط يعني نتحرك ان شلون نحرك منظمات حقوق الإنسان، نمر على الدواوين نعرفهم قضية فايز. للأمانة كان في تفاعل كبير، لكن في نفس الوقت حتى لما كان التفاعل مع البرلمانيين على المجتمع كله كان متفاعل مع قضية فايز، ان هذا الرجل ابن الكويت معتقل دون محاكمة، ومرت بذيك الفترة على ما اعتقد قريب 8-9 سنوات من دون محاكمة. بدينا بفكرة الاعتصامات، سوينا اعتصامات عند السفارة الأمريكية. طبعا الشعب كان جدا متفاعل، وخاصة حتى الأخوة أعضاء مجلس الأمة كانوا تفاعل كبير. طبعا الحكومة الكويتية ممثلة في وزارة الخارجية كان تحركها يعني مثل ما قلت لك على استحياء في البداية، وبعدين يوم شافوا التحرك الشعبي لا انطلقوا. فهذه الصور تعرض الاعتصامات ضد غوانتنامو، والتي تطالب بإغلاق معسكر غوانتنامو بأسرع وقت ممكن. من ضمنها بعض المطالبات والاعتصامات والمظاهرات التي حدثت في داخل أمريكا وفي أوروبا وفي البلدان العربية بطبيعة الحال والإسلامية. لكن الذي شدني هو وجود أناس يطالبون بإغلاق غوانتنامو وهم أمريكان. صحيح أنهم ثلة قليلة جدا لا تذكر، يعني 200 تقريبا إلى 300 على أقصى تقدير، لكن في الحقيقة يعني يعطيك تصور أن لا تستطيع أنك تحكم على الشعب كله بحكم واحد. يبقى هناك أناس متعاطفون مع القضايا الإنسانية في كل شعوب العالم. يعني أنا أوقف وقفة اعتزاز للشعب الكويتي، يعني فعلا كنت أحس كل كويتي سواء سني شيعي بدوي حضري كلهم متفاعلين مع القضية، أن يبون يسعون أن يطلعون آخر اثنين من مواطنينهم.
من غوانتنامو. الاعتصامات كانت يعني بعد الاعتصام للأمانة رحمة الله عليه خالد فايز كان دائما يسأل عن ايش رايك في الاعتصام؟ طبعا أنا عارف أنه اتصل في المجموعة كاملة رحمة الله عليه. ايش رايك في الاعتصام؟ ايش اللي حصل؟ تتوقع في أمل؟ تتوقع هل هو ضغط؟ كان يسأل أسئلة يعني أنت تخاف تجاوب بكلمة تحبطه. Over the course of our efforts in Kuwait, we've seen that the Kuwaitis have begun to voice those requests in more and more forceful ways, but they still haven't risen to the level of being willing to place any consequences upon the United States' refusal to return these two Kuwaiti citizens to probably the United States' strongest ally in the Gulf region. كانت زياراتنا تقريبا كل 3 أشهر أو كل 6 أشهر مرة كنا نزور المعتقل. وكانت يعني المقابلة مع فايز أعتقد محدد لنا وقت معين، يعني من 2 إلى 3 ساعات، وممكن نقسمها على مرحلتين. كانت مع فايز ومع فوزي، طبعا كلن على حدة، يعني كل نقابل فوزي نخلص منه، يحددوا وقت معين 2 أو 3 ساعات، وبعدين يجيبون فايز نقعد معاه. طبعا أكثر شيء يكون على أول شيء نسأله عن أحواله، وضعه بالمعسكر، شو اللي يبي، إحنا نعطيه بعض التوجيهات فيما يتعلق في سلوكه داخل المعتقل. على فكرة إحنا كنا دائما نسأل عن فوزي وفايز، كان دائما مسؤولين عن المعتقل يثنون على تعاونهم مع العسكر الموجودين أو المشرفين عليهم. التكاتف الحكومي والشعبي حول هذه المسألة نجحنا إلى حد ما، وكان هذا اتفاق بيني وبين أبو فوزي من البداية، أنه نقلل الجرعة السياسية، يعني بمعنى أنه ما في نواب كل شوي جايين وكذا ويأخذون القضية لهم، يعني هذا كان التفكير من البداية. وكان رأيي من البداية أنه هذا سيحدث حالة اختطاف سياسي، يعني وبالتالي ستصبح المسألة سياسية، وهذه مسألة إنسانية يجب أن نبعدها عن التجاذبات السياسية. وأظن أن احنا نجحنا إلى حد ما في هذه المسألة، وجرت مجموعة مهرجانات وتظاهرات وغيرها في أماكن عديدة، ويمكن بقربنا هنا السفارة الأمريكية أمامها عملنا عدة أنشطة. مؤكد يعني بعض الناس يتصور أن هذا لا تأثير له، لا، هذا يؤثر، بس يؤثر من وجهة نظر أنت لا تراها في التداولات، ولأن إحنا نتواصل مع الطرف الأمريكي بشكل مباشر نعرف جيدا أن هذه الأمور تؤثر، والسكوت بالضرورة يجعل المسألة غير مؤثرة. In November, we saw some serious action. We saw more than 1,000 people turn up at the U.S. Embassy, and I mean to express their discontent on everything that had been done. And I mean, it was the first time in Kuwait history that they had turned up in that kind of number to the U.S. Embassy. It included several hundred women. It included Islamic scholars. It included members of the government and so forth. أنا للأمانة كنت أقعد مع عبد الله أخو فايز الأصغر، كنت أقول له الناس راح تتخوف من الحضور أمام السفارة الأمريكية، يعني الناس راح تقول ممكن إن إحنا نكون تحت العين وتحت المجهر، فما راح تحضر هذا إلا أن الأمانة من كل الأطياف. يعني وجدنا كل الأطياف في هذا، كل الأفكار، كل التوجهات موجودة، لأن الدعوة كانت دعوة إنسانية إلى محاكمة عادلة. والأعداد اللي طلعت ووسائل الإعلام كانت دائما تغطي، خاصة الجرايد، تغطي الاعتصامات هذه بشكل مكثف. الواحد يعني أخذ يعني دفعة إيجابية من الاعتصامات هذه، وأعتقد أن حتى كانت تأثر في الجانب الأمريكي، يعني لما يشوفون أن عدد كبير مثل هذا يوقف عند السفارة ويطالب بإطلاق سراح معتقلين الكويتيين، أتوقع أن الرسالة كانت توصل للحكومة الأمريكية أن في تفاعل من الشعب الكويتي مو بس من الحكومة الكويتية. In February what we saw is a newly convened parliament in Kuwait that had fought over the issue of Guantanamo Bay as to who could do more. In February of this year signed a condemnation of the United States by a vote of 50-0. All 50 members of parliament demanded
5 things. One of those things was that their tortured sons should be returned immediately back to Kuwait. Now, they didn't ask for military commission trials in Cuba. They said that after 10 years, you forfeited your right to try these boys. Return them or try them in the Kuwait court system if you think you do have evidence. وفايز رحمة الله عليه يعني كنت يعني في الاعتصامات الظهر كانت تصير أمام السفارة الأمريكية. كان هناك تحرك لدعوى أن أبو فوزي وأبو فايز رحمة الله عليهم اللي يقعدون في أمام السفارة الأمريكية بعد صلاة الظهر. فكانت التحركات هي فقط للضغط. لكن للأمانة والله العظيم أني كنت أشوف الخال رحمة الله عليه رغم الحر إلا أني أحس أنه يعني يشعر بداخله أن هناك أمر لازم أحققه، هو خروج ابني. من بعد 2013 كان هناك تحرك قوي جدا، حتى وصل الأمر إلى أن الحكومة الكويتية كانت ترسل وفد مشكل من 3 أشخاص، رجل أمن وطبيب نفسي وشيخ دين، ليقنعوا الأمريكان أن كل هذه المحاور ال3 متوفرة عندنا ونستطيع أن نلبي كل شروطكم في مقابل إطلاق سراح معتقلين في غوانتنامو. رحلتنا من الكويت إلى غوانتنامو كانت يعني كنا نطير من الكويت إلى نيويورك، وبعدين نغير طيارة إلى واشنطن، ونطير من واشنطن إلى كوبا. كانت 3 ساعات ونص تقريبا الرحلة. بعدين يجينا باص ياخذنا إلى نفس المرفأ أو ميناء صغير كذي، ونركب نفس الطراريد العسكرية اللي خاصة بالمارينز. وكانت الرحلة تستغرق من الميناء إلى بداية مكان المعتقل أو المعسكر تقريبا 3 ساعات. في الحقيقة كان الوفد الكويتي في آخر الأيام الشهادة لله سبحانه وتعالى، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وهذا ليس فقط شهادة مني، بل شهادة من جميع الإخوة الذين عانوا معي الأسر، خاصة في آخر 2 سنين. كان هذا الوفد يعني يذهب ويأتي يعني بالتوالي، يعني حتى أنه طلب من الحكومة الأمريكية أن يأتي كل شهر. عندما أقول كل شهر إلى غوانتنامو كثير من الناس لا يدرك معنى هذا، تعب شديد جدا. وكانوا كل مرة كانوا يطلبون من أهلي يعني إذا كانوا يريدون إرسال أي أغراض، فكانوا جزاهم الله خيرا الأهلي والوفد. كانت شغلات اللي مثلا الكاوكاو والمعجون أسنان مثلا، الفول، الفاصوليات بأنواعها، اللي كان في ماركة مسجلة كان يسمع، بس ما كان يعطونه له شخصيا. على حسب كلامهم المسؤولين بالمعتقل أن يتم وضعه في كانتين الخاص بالمعتقل. فعلى حسب ما فهمته من فايز من خلال اللقاءات أنه كان يستفيدون منه المعتقلين الآخرين. فالظاهر المعتقلين الآخرين هم يطلبون منا، والحبيب بس يكتب، واحنا نعاني ونشيل الاغراض هذه ونجيبها. فهذا اللي اذكره يعني. واحضار كل ما نحتاج اليه، طبعا هذا كان ممنوع، لكن كان هناك ضغط وكان هناك مطالبه مستمره على الاقل الامور الانسانيه، فكانوا ياتون بكل ما نحتاج اليه قدر المستطاع. طبعا كان اكثرها ياخذون الجنود، وكان ياتون بشيء قليل، لكن هذا القليل هو كثير جدا بالنسبه لنا في غوانتنامو. كان حقيقة جهد كبير جدا، لدرجة أن يعني فعلا كل الأخوة اللي كانوا معي هناك كانوا يقولون بكل صراحة الجهد الحكومي لدولتك يا فايز لا يكاد يوصف. هذا كلام الأخوة جميعا الذين كانوا معي في ذلك الوقت. نرجع لموضوع قرار جلسة المحاكمات الأمريكية بالإبقاء على فايز وإطلاق سراح فوزي. طبعا احنا وصلنا الخبر، أنا يعني كان ودي أقول الخبر هذا، يعني ما كنت عارف شلون أقول الخبر هذا
ابو فايز، لكن تفاجأت انه هو اتصل علي رحمة الله عليه، وقال لي طبعا دار بيننا في البداية يعني ترحيب وسلام، وبعدين قال لي قلت له فيما قلت له ترى ابو فايز، تقول ادري انا عندي خبر انهم يعني رفضوا ان يطلعون فايز وطلعوا فوزي، وقال الحمد لله ان شاء الله فوزي يرجع ديرته. قلت له اكيد اثنينهم راح يرجعون ديرتهم. يقول لي ان شاء الله. سألني سؤال صراحة، قال لي ابو محمد في امل؟ انت تشوف في امل؟ لان انا حسيت انها كان في نوع من الاحباط لهذا الرجل. فهذا يعني سؤاله بهالطريقة، وكانت نبرة صوتها كان جدا حزينة رحمة الله عليه. فقلت له اكيد في امل، مع انه شوف كان دائما ابو فايز كلامه كان جدا يعني في كثير من التفاؤل، لكن في هذا اليوم حسيت انه كان شويه متضايق من هذا الخبر. يعني في العنابر يعني كنا نحاول ان احنا نسوي لنا جدول يومي في رياضه وفي دروس وفي اناشيد، والدروس كانت في التفسير وكانت في الفقه وكانت مواعظ عامه، والاناشيد كان جوها ليلي، يعني في جو الليل كانوا الاخوه ينشدون. يعني في اناشيد الى الان انا اذكرها، يعني خذوا قلبا تحجر كالحديد، هذه كانت نشيده من الاناشيد المميزه في غوانتنامو. اخي انت حر وراء السدود، اخي انت حر بتلك القيود، اذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد. كذلك كنا ننشد في الليل، كل واحد وزنزانته الانفراديه، فكنا ننشد ربي بالسبع المثاني وبقرآن معظم، أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع الغم، عاذلي فيما دهاني، وهو باللذات ينعم، لو يعاني ما أعاني، أسبل الدمع مع الدم. بالنسبة للصورة التي تبين ملابس المعتقلين، كان كل أسبوع يتم تبديل ملابس المعتقلين، تعطيهم الملابس اللي أنت لابسها ويعطونك ملابس أخرى تم غسلها. لكن في هناك عدة مشاكل. المشكلة الأولى اللي كنا نعانيها هناك هو المقاس. يعني كان الجنود يتعمدون أن يأتونك بمقاس إما كبير جدا عليك أو بمقاس ضيق جدا. تخيل أسبوع وأنت تعاني من البنطلون الضيق جدا أو الواسع، فتظل طول الأسبوع وأنت ماسك البنطلون حتى ما يسقط. المشكلة الثانية اللي كنا نعانيها أن كانوا يغسلون الملابس بصابون يسبب حساسية وحكة شديدة للجسم، وكان ممنوع علينا أن احنا نغطس الملابس بالحنفية الماء اللي كانت موجودة في الزنازين. طبعا يخرج منها ماء ضعيف، لكن كنا ايش نسوي؟ نسد الحنفية ونغمس الملابس بالسر، ويخرج منها رغوة كثيرة، لكن إذا رآنا الجندي يعاقبنا على هذا الأمر. كثير من الأخوة أصابته حساسية شديدة وبدأ جسمه يتقشر، وبعض الأخوة أصابته بقع استمرت معه سنين طويلة حتى خرج من غوانتنامو وهذه البقع في جسمه. من هو محمد صغير؟ محمد صغير شاب باكستاني كان من ضمن المعتقلين في غوانتنامو. هذا الشاب ضرب ضربا مبرحا من قبل الجنود الأمريكان، وجاءته إصابة قوية في رأسه، فقد على إثرها عقله. لكن هذا الشاب كان عجيب جدا. طبعا فحص من قبل الأطباء في غوانتنامو للتأكد من أنه فعلا فقد عقله أو لا، يعني فوجدوه فعلا رجل فقد عقله. لكن العجيب في محمد صغير اللي كنا ندعوه محمد صغير، كان سبحان الله إن صح التعبير من عقلاء المجانين. كان عجيب جدا
يعني كان أحيانا عندما يرى القوات قوات الشغب تضرب أحد الأخوة بالقرب منه يثور ويبدأ يكبر ويحاول أن يعني ينتقم من من الجنود الأمريكان. هذا الشاب جاءوا به بالقرب مني تقريبا بيني وبين أحد الأخوة في الزنازين، هي زنازين انفرادية أقفاص تستطيع في المعسكر الأول على ما أتذكر كنت أستطيع أن أنظر إلى الأخ بالقرب مني، يعني على مدى تقريبا 10 زنازين، يعني من 6 زنازين إلى 10 زنازين يمنة ويسرى بسبب الفتحات. فكان بيني وبينه زنزانة كان فيها أحد الأخوة موجود. فمحمد صغير كان يأخذ المنشفة ويضعها في الفتحة ويخرجها من الفتحة الأخرى مقابل الأخ الذي بقربه. كان هناك نافذة طبعا أيضا فولاذ حديد قوي تطل على الخارج، طبعا هناك يعني شباك وحواجز أمنية كثيرة جدا، لكن هو كان يمارس هذا الأمر بمقابل الأخ القريب منه في الزنزانة المجاورة. فكان يحاول أن يعني يسحب المنشفة يمنى ويسرى. قلت له يا أخي محمد صغير، ما كان يجاوبني. يا أخي محمد صغير، يا أخي محمد صغير، ماذا تفعل؟ فكان يقول بعد جهد جهيد طبعا أجابني، قال أريد أن أكسر هذا الفولاذ، هذا الحديد. قلت له طيب وبعدين؟ قالوا بعدين أهرب. قلت تهرب فين يا محمد صغير؟ هناك حواجز أمنية كثيرة جدا، وبعد الحواجز الأمنية يوجد حقل ألغام. قال عادي جدا، أقفز هذه الحواجز الأمنية كلها، ما عندي أي مشكلة فيها. طبعا كان يتكلم عربي قليل. قلت انزين وحقل الألغام؟ قال ما عندي مشكلة، أحاول يمين يسار. قلت له طيب بعد حقل الألغام في محيط. قال أسبح. قلت إلى أين؟ قال أذهب إلى كوبا. قلت بعدين أتصل بأهلي وأصحابي يأخذوني من كوبا ويودوني إلى باكستان، لكن أنا أعاهدكم أنا لن أنساكم أبدا، أنا سأخرج وسآتي إن شاء الله بالمسلمين ليحرروكم. قلت له يا محمد صغير. قال نعم. قلت حتى لو نجحت في تبريد هذا الشبك، ترى أنت قاعد تمارس هذه العملية مقابل الأخ اللي بقربك، يعني حتى ما فعلت في الخارج يا محمد صغير، أنت ستخترق الحاجز إلى أخيك، يعني راح تكون في الزنزانة المجاورة فقط. ما لم يلتفت إلى كلامي أصلا، استمر. جلسنا نضحك يوميا معظم الوقت وهو يمارس هذا الأمر، يسحب المنشفة يمنى ويسرى. كنا نضحك. بعد 2 أسبوع تقريبا سمعنا تكبير، ضج العنبر بالتكبير، الله أكبر. إيش في؟ قال الله وخلاص فتحت الزنزانة، كسرت الشبك. نظرنا ولا مفاجأة والله العظيم ما كنت أتوقعها في حياتي. فعلا كسر الشبك حديدي بمنشفة. أنا ذهلت، فعلا قطع الحديد. فأنا جلست أنظر مذهول. طبعا ما راح يفعل أي شيء، لأن في النهاية أنت فقط يعني كسرت حلقة واحدة فقط من الحديد. لكن نظرت إلى الأخ محمد، قلت له يا محمد صغير، لقد أعطيتني أعظم درس في حياتي. طبعا هو كان يكبر، ما كان يسمع مسكين، كان في عالمه الخاص فيه، لكن أنا كنت أيضا في عالمي الخاص فيه. قلت له يا محمد صغير، لقد أعطيتني أعظم درس في حياتي. مستحيل كلمة ليس لها أي وجود في قاموس العظماء. يا محمد صغير كم أنت كبير.
قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات. قد أتاك روعة الجمال هيبة الجلال أن يراك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك نظرة النعيم منحة الكريم أن يراك